برج. نستمع ايضا لتصريحات المدرب عزيز عباس وبعض اللاعبين. ما يقول لك ان شاء الله احنا هاد السمانه عندنا match très important، ان شاء الله كما نقول لك نديروا نتيجه ايجابيه باش نقعدوا في البوديوم تاع les premiers الاول ان شاء الله. احنا نحضروا match par match، ان شاء الله عندنا مباراه تاع بوفاريك باش احنا les 3 points، تهمنا les 3 points باش نقعدوا في les premiers classement. هذه هي، ونخدموا ان شاء الله نحققوا نتيجه ايجابيه ان شاء الله. جينا الفريق اهلي برج بوعريريج من اجل تحقيق الصعود. عندنا فريق ان شاء الله متكامل، وان شاء الله يا ربي نحققوا هذا الطموح ان شاء الله اللي راهم يستناوه الانصار البراجي ان شاء الله. بالنسبه للمقابله، مقابله راح تكون صعبه parce que الفريق الصاعد جديد، les équipes هادو كاع يبغيو يلعبوا باش ما يعاودش يطيحوا القسم اللي كانوا فيه. وحنا ان شاء الله ثاني حنا رانا واعيين بالمسؤوليه ورانا خادمين موجدين ان شاء الله باش ان شاء الله نربحوا ان شاء الله. Bon، المقابله هذه تاع بوفاريك، c'est nouveau promu ثاني اللي راه ما انهزمش، دار زوج ثلاث ثامنين، دار تعادل خارج الديار مع الخروب ودار تعادل quand même مع le prétendant مع الشلف à huis clos. Ça veut dire que فريق بوفاريك فريق محترم، رايحين نهزوه ثاني بكل جديه، ولكن احنا محتوم علينا يعني بعد الانتصارين هذو باش نزيدوا نفوزوا في المقابله الثالثه هذه ان شاء الله. بالتشاور مع الاداره هو كان الخروج بهذا الفريق، يعني استرجعوا له الهيبه تاعو لانه فريق عريق، نرجعوا له الشخصيه تاعو. C'est le premier objectif، ومن بعد نجريو مقابل البطوله بمقابله مقابله. درك رانا في وضعيه كيما نقولوا حنايا تاع un prétendant، quoique c'est trop tôt de le dire، ولكن ما عندناش خيار اخر. رايحين وما نبدلوش من الكلام تاعنا، رايحين نلعبوا مقابله مقابله، ومن بعد الشهيه تاتي بعد الاكل. والله اول حاجه je remercie déjà le public، les supporters تاعنا اللي تنقلوا باعداد غفيره للبسكره وكانوا ساهموا في الفوز. كما احنا عندنا مسؤوليه باش نساهموا في تحسين الفريق، هما ثاني عندهم مسؤوليه باش يكونوا وراء الفريق. وكما راح يكون فوز يشارك فيه اللاعبين ولا طاقم فني ولا اداره، راح هما ثاني يشاركوا في الفوز c'est-à-dire بمساندتهم للفريق تاعهم من الدقيقه الاولى الدقيقه الاخيره. وان شاء الله السنه ما نقولوا نفرحوهم ان شاء الله. كانت هذه تصريحات عزيز عباس. نروح مباشرة نشاهدوا.